تم الاختيار. Stop. مرحبا، تحياتي لكم. طبعا عندي مفاجأة خاصة بموقع 3 My Apps. طبعا موقع 3 My Apps مثل ما نعرف بالفترة الأخيرة اجا تحديث، بعد اذا شغل VPN ما يعطيك تطبيقات خاصة بغير دول، فتمكنت من ايجاد طريقة لحل هاي المشكلة وحصول على تطبيقات او المزيد من التطبيقات. الشاشة الرئيسية. Audio. نبدأ الشرح. Safari. بسم الله. طبعا أول شيء الإعدادات. نشوف، للأمانة نشوف اكو تطبيقات صفحة أو لا. صفحة. Free My Apps. Discover great apps and games. نروح على الموقع، انا مسوي الاختصار. شعار معالم. اوكي، نشوف. FMA. 1095. رابط. النقاط. Earn. رابط، رابط. Share. You're out of orbit. There are no offers left to show you right now. Our offers are always updating. Come back later and check for more. شوفوا. No offers. اثنان. X. Be the first to hear about new offers, special contests, and more. Like us on Facebook. هاي قلنا like on Facebook. Follow us on Twitter. هاي مال تويتر. طبعا مثل ما شفتوا ماكو اي تطبيق. الشاشة الرئيسية. هسه اللي نسويه واتساب. شنو؟ واحد، عنصر جديد. نروح على الاعدادات. أرساء الإعدادات. و نمط الطي شرك المرك عد. سفاري. عام. خلف الأط رمز البطاري الخصوص. iCloud. I. البت الملاح التذكير الهاتف الرس. Face. الخر البوسة. Safari. زر. من داخل السفاري نختار الإعدادات. مسح بحث. البيانات عنوان. او هيك شيء. طبعا انا راح انقر باربع اصابع الجوال فوق زر ال home. متقدم، زر. لان الحقيقة الاختيارات هواي. قائمة القراءة، مسح السجل، التاريخ وبيانات الموقع، مسح، تنبيه، سيؤدي المسح لا أزالة السجل، مسح السجل، التاريخ والبيانات، زر. نضغط مسح سجل التاريخ والبيانات. مسح السجل. Safari. الشاشة الرئيسية، صفحة 2، صفحة 3. بعدها مسار نروح 3. لأي تطبيق يشغل VPN. Browsec. اوكي. Browsec. نشغل VPN. دقيقة. United States. زر التبديل متوقف. Disconnected. زر التبديل، تشغيل. Connecting. Ellipsis. ننتظر لما نصير connected. الثانية 2 مسافة. Off. 3، زر Connected. Connected، حلو. الشاشة الرئيسية. هسه صفحة نرجع 3. للموقع. صفحة 2 مساء. Free My Apps. Discover great apps and games. نروح على الموقع وكأنما ما مسجلين بيه، أول مرة ندخل عليه. شلون أول مرة من دخلتوا عليه راح تطلع لكم الصفحة، فبعدها تثبتوا عادي، يعني تطلقوا get started. ننتظره خلي يكمل تحميل. جار الاتصال بشبكة، العنوان 80%، 83%، 86%، 87%، 88. WhatsApp. من الأشعارات. WhatsApp. العنوان 89%. طبعا آسف شوي النت تعبان. أو أنا بعيد شوي عن الراوتر مو. 90%. يلا يلا، طبعا اعتذر جدا. WhatsApp. من Get free gift cards. الصفحات زر. طبعا اخر كلمة بالموقع. Get started. اللي هي get started، نضغط عليها. Get started. تم. ونضغط Free my app. Enter their share. حقل النص. Skip. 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 تم الاختيار. بعدها راح يجينا ملف تعريف نثبته. طبعا لازم تفعلون ال VPN بعد ما تحذفون بيانات السفارة، أكد، وإلا ما راح تشتغل الطريقة. الغاء تثبيت ملف التعريف. نشوف الثانية ال VPN. والتشغيل. VPN. تشغيل. تثبيت تثبيت زر. نضغط تثبيت. تنبيه تثبيت زر تثبيت. وأيضا جاري تثبيت. تثبيت ملف التعريف عنوان. حلو، ثبت عندنا ملف التعريف، بس وين؟ دولتنا مو العراق، United States. Safari. Safari. إيقاف زر. طبعا هسه بدأ يحمل عندنا الموقع، نشوف التطبيقات الموجودة. الإيقاف العنوان 50%. طبعا شوي ضعيف مثل ما قلت. بهاي الطريقة راح 80%. يظهرن تطبيقات. إعادة هسه راح أدح نشوف. العنوان شعار 1095. والنقاط نفسهن ما يتغيرن. رابط رابط. Share. Mabiner share. War of Thrones, Dragon's Night Story and Kingdoms on Fire. شوف هذا التطبيق. Try to be a king. زائد 108. هذا يعطيك 108 نقاط. okay نحمل. 100 تم Download. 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 تم الاختيار. طبعا شباب بس انوه النقطة، من تطفون ال VPN، okay، مثل حملتوا التطبيقات App Store. كلها وخلاص ما تردون ال VPN، من تطفوا لازم تحذفون Featured. لام التبويب 1 بيانات مساء السفاري 5. وتثبتون ملف التعريف من جديد بدون ما يشتغل VPN، okay، حتى ما تصير مشكلة بالحساب. شاشة الاتجاه مقف مشاركة Hey Quinn. Offers an app purchase. Get. وهذا التطبيق زر. اتثبت. Install. وطبيعي جدا. تحياتي لكم. الشاشة الرئيسية. وشكرا صفحة 2 مساء 3 صفحة Audio share. لكم، وإن شاء الله استفادتوا من الشرح. تحياتي. Audio share. تم الاختيار. تم الاختيار.